السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بآخر فترة طلب التيراميسو كتير على القناة، فاليوم وصفتنا حتكون التيراميسو بطريقة سهلة ومبسطة وواضحة، والأهم من هيك إنه حنحصل على طعم كتير طيب حيعجبنا ويعجب عيلتنا إن شاء الله. نبدأ ب2 كوب مي سخنة، بدنا نضيف عليهم 2 ملعقة كبيرة مليانة من النسكافيه. ضروري نعمل هيدي الخطوة قبل ما نبلش بكل شي حتى تلحق تبرد عنا وتصير بحرارة الغرفة. لطبقة الكريمة بدنا كوب من كريمة الخفق يكون بارد كتير، منبلش بخفقه حتى يشتد عنا. عم بستعمل هيدا النوع، فيكن تستعملوا اي نوع متوفر عندكن. ودغري بدنا نضيف عليه نص كوب من السكر. بدنا نخفق حتى تشتد عنا، بس مش بشكل كتير كبير، بس المهم انها تشتد لانه بعدين كمان حنضيف لها الجبنة فحتشد معنا اكتر. بس نوصل لهيدا القوام بدنا نضيف عليها 250 جرام من جبنة الكيري، يعني بيطلعوا 14 قطعة تقريبا، او اي نوع جبنة كريمية متوفر عندكم فيكم تستعملوا 250 جرام منه. بس اكيد الجبنة الكريمية تكون مناسبة للحلويات وما تكون مالحة. ما نخلي الجبنة اللي بدنا نستعملها تكون باردة، خليها تكون دافية بحرارة الغرفة حتى دغري تنخفق معنا وتكون لينة. وضفت نص معلقة صغيرة من الفانيليا البودرة، ونكمل خفق حتى نحصل على قوام لين من دون تكتلات كبيرة. كل ما كانت الجبنة لينة عنا أكتر وأخذة بحرارة الغرفة بصير الخفق هون أسهل ودغري بتلين معنا وبناخد القوام اللي بدنا اياه. وهي طبقة الكريمة صارت جاهزة عنا. عندي هون كيس كامل من الليدي فينجرز وزنه 200 جرام، فيكن تستعملوا أي نوع بدكن اياه اللي بنستعمله للتيراميسو. أهم نقطة إنه بس بدنا نغمسه بالنسكافيه والمي، ما يكون المزيج السائل عنا سخن، لازم يكون بحرارة الغرفة أو بارد شوي، وما نتركه أبدا وقت طويل لأنه بصير بيفرط عنا وبيشرب كتير مي، وحتى بصير قوامه أبدا ما حلو عند التقديم. فبس مننزلها ومنطلعها دغري ومنحطها بالقالب اللي عنا اياه. منكمل على كل القطع بنفس الشكل حتى تكتمل عنا أول طبقة. طبعا إذا حسيتوا العدد قرب يخلص عندكم تتركوا شوية فراغات بين القطعة والتانية، أبدا ما بيأثر لأن الطبقة اللي فوقها حتجمد بعدين. بتتركوا شوية فراغ وفيكم تعملون قريبين من بعضهم مثل هون. نقسم خليط الكريمة لنصين ومنحط أول طبقة ومنوزعها بالتساوي. نرجع منبلش نحط الطبقة التانية، ما ضروري يكونوا كتير فوق بعضهم، بالعكس بيعملوا شكل حلو عند التقطيع، بس يكون الترتيب شوية مختلف بيناتهم. وهلأ بدنا نستعمل نص التاني من مزيج الكريمة والجبنة، بدنا نوزعه كمان بالتساوي. بدنا نفوته على البراد مش على الفريزر، على التلاجة يعني، مش أقل من ساعتين، بدنا ساعتين وأكتر. كل ما تبرد كل ما أطيب وكل ما جمد عنا أكتر. بس يبرد عنا بدنا نحط طبقة الكاكاو والبودرة غير المحلى، بدنا ننخله من فوق، بيعطينا شكل كتير حلو، طعم كمان كتير طيب. وهيك صار جاهز للتقديم عنا. حنشيل القالب عنه ونشوف شكله كتير طالع، شكله حلو ومرتب وطعمه كمان كتير طيب. كتير مناسب تعملوه لعائلتكم وللضيوف. الحلو فيه انه ما بده كتير وقت تحضير، ما بده كتير لبكة وتعب، تطلع معنا نتيجة كتير حلوة. وهيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. بنصحكم كتير تجربوها وتعطوني رأيكم فيها، كتير حتنبسطوا فيها وعائلتكم وضيوفكم كمان حينبسطوا ان شاء الله. صحتين وهنا.